مرحبا بكم في المؤتمر الصحفي اللي تنظم اليوم جمعيتنا الاتباك في اطار اعلان المشاركه الفريق التونسي في اهم مسابقه عالميه لفن الطهي الحي امام الجمهور. فهذه معناتها الكونكور هذا يصير قدام بالجالوري بالجمهور، دونك مش موجود في كوجينا بركه اونتر بروفيسيونيل كاهو. قدام لجنه التحكيم بيان سور زاد بوكليس دور اللي باش تكون موجوده. جمعيه الاتفاق نعرفوها الكل جمعيه ناشطه ومواكبه لجميع الانشطه على الصعيد الوطني والعالمي، ومواكبه لجميع التظاهرات الكبيره والمسابقات منها البوكليس دور بيان سور. هدفنا الاول اول شيء تثمين الموروث بتاعنا في مجال الطبخ وفي مجال الكوجينه التونسيه، واللي هو بالاساس تراث لا مادي وعنده علاقه وطيده بالترويج السياحي لبلادنا، وكذلك تقديم نقدموه على احسن وجه للمنتوج الوطني. نسعى كذلك للارتقاء بالمهنه، مهنه الكوجينه بيان سور، اللي هي في الحقيقه مهنه شاقه وصعيبه وتتطلب برشا تضحيات، والدليل على هذا اللي كانديدا اللي قاعدين يترناو ليل وصباح توا ليهم 7 شهور من غير لا كل ولا مل ولا وقف. توا رئيس الجمعيه الشيف وفيق بالعيد باش يقدم لكم كلمه. هو تعرفوا اللي هو في روسيا توا مش هنا مع الناسيونال، حاب يقدم كلمه للصحفيين وللببليك الموجود. السلام بونجور الناس الكل، لما حلوة ان شاء الله ديما منفخين. دونك ابسون بور سيت فوسي في الكونفيرونس دو بريس موجود في روسيا مع ليكيب ناسيونال. ان شاء الله خويا اخبار باهيه تجينا كو سوسوا من روسيا كو سوسوا من مراكش. اوكازيون جامي باش نتقابلوا الناس الكل بور بارلي ان تي بو للبوكوز دور نتعداو منه للكونتينونتال في الافريك اللي باش تصير اول مره في تاريخ العالم وتاريخ البوكوز دور اللي باش تصير في مراكش. باش تصير مع افيك 6 بيي. تونس تكون موجوده افيك اون ايكيب كومبوزي من خليل بن عمار كوم كوتش، لو كانديدا لو جون كانديدا اي لو غران شامبيون تونسي مروان اليونسي، وايوب غني اللي باش يكون معاه موجود بور لو سوبورتي، وسا سرا لو بغا دوا نتاع مروان، وانتر اوتر نكون انا موجود معاهم كبريزيدون دو تيم. ان شاء الله لما تكون حلوه اون بون اكسبيريونس بور تو موند. ان شاء الله شبير تونس بوكليس دور سي الفيستيفال دو كان. لورغانيزاتور نتاع الفيستيفال دو كان جيون ايفنت هو لورغانيزاتور نتاع البوكليس دور اللي هو ان شاء الله يكون في نيو 2019. Premier passage بحر المار من الأشقان. سي سور يورا تري تري بون تري استقبال كبير برشا من مغاربة انتر اوتر من كمال الرحال اللي هو عاونا برشا تي فريمون توجور ديغير الكوجينة التونسية عاونا برشا. وان شاء الله نحن نكونوا نحن سيت فاسي حاضرين اوني بخي انا في بطول مع بعضنا الناس الكل يد في اليد. سي لوكازيون جامي توت لي اسوسياسيون نتلموا مع بعضنا، الناس الكل تقرب لليون كانديدا. مازال اون سيمين ان شاء الله بون شونس للمروان، ان شاء الله بون شونس لايوب، وبون شونس الاكثريه للكوجينه التونسيه والتونس اللي نحن حشدنا بالبلاصه نتاعنا هذه في البوكليس دور ان شاء الله في جانفيي 2019 ان شاء الله. بون ما نجموش نتعداو هكاك بور نو با ريميرسي لي ساكريفيس نتاع ايوب ومروان. معناها فريمون بور دي جون كوم سا راهو كل يوم بسم الله نتاع الصباح حتى الضربه نتاع الصباح افيك لو ديكالاج هورير مع خليل في كندا. سي با ايفيدون يعطيهم الصحه. اون كونت سور فو، معناها سي اون فيرتي. Vous êtes une fierté ونحن ماشيين في تونس الكل وراكم vous êtes une source d'inspiration لنا نحن. انتم vous êtes en train de nous motiver، واللمه هذه الكل راهي على خاطركم وراهي على خاطر لا جونيس التونسيه ونعمل عليك. وفوالا شويه بريسيون مي بون نعرف قد صنديد مروان وايوب اون كونت سور فو. ويعطيكم الصحه انتم زاد كيف ديتر بريزون تو لي جورناليست تو لي ميديا اللي موجودين الكل اون كونت سور فو زاد كيف بور باسي الميساج لو ماكسيموم بوسيبل. وفوالا نحن يعني موجودين توجور بور ان شاء الله ننوروا الكوجينه التونسيه ونرفعها. تحيه ديك العائله، تحيه الكوجينه التونسيه، وتحيه تونس. كما سمعتوا اليوم جايين نشجعوا ونساندوا ولدنا مروان اليونسي
مروان اليونسي سي لو شيف اللي هو باش يمثل ان شاء الله، هو اللي باش يهز درابو في المغرب. عمره 22 سنه، اصيل مدينه جربه. برهن منذ اشهر في السيليكسيون اللي صارت في سيراميد سوسه انه جدير بلقب بطل تونس في الطبخ. نجح في الموسيقى النهائيه قدام منافسين كبار تبارك الله، دي غران شيف موجودين في الكونكور هذاك في سوسه. تبارك الله علي ديدي، سي وليد الغرياني، الموسيقيين الكل كانوا دي كاليبر. مروان عرفناه في الموسيقى هذيا. توا عامل اكثر من 7 شهور وهو موظف وكتابر. كل يوم يترينا بريسك، كل يوم يطل عليه واحد من الشيف بور لو سوتينير. هو انا با بزوار اللي حط في باله وحط هو الاوبجيكتيف برانسيبال تاعها. ان شاء الله عنده شانس كبيره في مراكش من 28 ل 30 جوان. نحن اليوم كنا فخورين كشيفان اللي شويه سنين تاليه ما كان فما حتى ايفينمون كولينير ميدياتيزي بالصفه هذيا. البوكيوس دور تتعدى بتصفيات قاريه. نحن عملنا سيليكسيون تونيزيه، حبينا ناخذ الوايلد كارد اللي هي نشاركوا ديريكتومون دي نوم غير، خاطر ما كانش فما سيليكسيون افريق قبل، كانت المغرب تشارك وحدها. توا فما تصفيات قاريه مش باللي دوسيي، معناتها مش كونكور سور دوسيي. تونس تشارك باش تواجه فرق اللي هي الجزائر، المغرب، الغابون، السنغال، بوركينا فاسو. راهو مش معناتها في الافريق، مش احنا والمغرب بركا، راهو حتى الجمعيات الاخرين راهم يخدموا في دي ريستورون ومع دي شيف ايطوالي ومع دي ريستورون معناتها كلاسي بالكدا في الاوروب. دونك سي دي كونديدا سيريو وفي مستوى عالي من الحرفيه والمهنيه. ومع هذا عندنا ثقه كبيره في ولدنا مروان اليونسي وفرحانين برشا بخدمته. واذا كان السنه تصفيه البوكيوس دور باش تكون في مراكش، ان شاء الله باش نحاولوا بالبو دو مويان اللي عندنا نوفروا لي مويان باش نجيبوا السيليكسيون افريك لتونس ان شاء الله في سيليكسيون اللي تهز 2021. هي مره في العامين تصير 2017 2019 2021. مرحبا بكم مره اخرى، وتوا نحل الكلمه لزملائي باش يكملوا يخدموا لكم التظاهر هذا. مرحبا بكم. فرصة باش نتصافحوا مع الإعلام كجمعية. الإعلام اللي هو البورتفارول بتاعنا إن شاء الله في كل الأوقات. الجمعية التونسية المهنية للطبخ كل مرة فين فما مناسبة تحاول باش تحط الطبخ التونسي في المقام اللي يليق به، وهذا من اليد وحدها ما تصفقش. ما ينجمش يكون بالجمعيه بركه، يكون بكم انتم وبالحضور الكريم الموجود، ويعطيكم الصحه على الحضور هذايا. والكلمه تعرفوها، الكلمه كلمتكم، الكلمه اللي باش تظهر وتعطي قيمه المبادرات كما هذه. الطبخ ديما نلقاوه في التلفز، نلقاوه في المواسم، لكن قليل اللي يعرف اللي فما مسابقة دولية عالمية ضمن 24 دولة اللي اسمها البوكيوس دور. مسابقة كيف هذه فيها إمكانيات رهيبة قاعدة تتصرف. ربما من أكبر معناتها ليفوال نتاع ليفينمونسيال في العالم، جي ليفنتس اللي تنظم كان، اللي تنظم المسابقات التنس الدولية. دونك نعرفوا اللي معناتها ترافير هذا نعرفوا شنو قيمة البوكيوس دور. البوكيوس دور هو كأس العالم نتاع الطباخين. كما توا قاعدين نواكبوا في روسيا كما قال الشيخ وفيق. كيف on va avoir ليون ان شاء الله، وهذايا ماهوش بالصدفة، بالتحضير. والتحضير اليوم ما كانش كما قال الشيف هيكل، راهنا على دي كانديدا اللي يخدموا مدة 7 أشهر
ليل ونهار. الشيف مروان اليونسي والمساعد نتاعو الشيف ايوب غناي، والكوتش نتاعهم اللي هذا مليون دو كيلومتر من هنا قاعد يتبع فيهم خليل عمار، والشيف وفيق بن عيد اللي تو كيف هذا مليون دو كيلومتر من هنا زاد قاعد يتبع فيهم. البارح واصلوا العمل نتاعهم حتىش ل5 نتاع الصباح هكا ولا ليش؟ الواش خاطر حاطين درابو تونس اللي باش يمثلوها بين عينيهم. ماهمش ماشيين وحدهم، ماهمش ماشيين يمثلوا في رواحهم، ماشيين يمثلوا في البلاد. دونك نعولوا عليكم انتم باش تعطيو القيمة اللي تليق بمشاركة كيف هذيا، مشاركة تونس في التظاهرة هذه. التظاهرة هذه بإمكانيات ذاتية قاعدين نحضروا لها، إمكانيات المتاحة راهي إمكانيات خاصة، كسوا هو كشيف مروان وإلا عرفوا زاد كيف اللي قاعد يصرف عليه سي الياس بالحاج، كسوا سي خليل عمار والا الجمعيه التونسيه للمهنيين في الطبخ. الامكانيات محدوده، اما النتائج ان شاء الله باش تكون نتائج باهره ونتائج تعجب الناس الكل. انا نطلب من الاخت فاتن الشرقاوي تعطينا ابيرسو على شنو هو البوكس دور، كيفاش الاجواء نتاعو، باش نعيشوا مده 5 دقائق البوكس دور كيفاش يصير.
بيت ابيرسو على بوكس دور وعلى نشاط الجمعيه التونسيه لمهني فن الطبخ. جوست معناتها باش تاخذوا فكره على شنو اللي عملنا والاجواء اللي صار فيها الفاجئه اللي اسفرت على معناتها مروان اليونسي كبطل تونس للطبخ. وشويه زاد شفتوا لي زاكتيفيتي لي ديفيرونت اكتيفيتي دو لا باك كو سو سوا معناتها في لي كونكور الاخرين اللي نظمتهم ولا اللي شاركت فيهم والا في التظاهرات الخيريه اللي تقوم بها الجمعيه. نحب ننوه للناس زاد بالشيف منير العالم اللي وفر لنا الفضاء هذايا ريستورون الباروك باش عقدنا فيه الندوه الثقافيه. بارك الله فيه وتوا عنده الاحقيه باش ياخذ الكلمه. بارك الله فيك سي طيب على الاحقيه هذه. فما حاجه لازمكم تعرفوها، لاتباك تولدت هوني en 2014 انا وهيكل وفيق وشاف رفيق الثلاثي ومين عباس اللي طلع ونبيل بركوش هي التاج ومحسن ورتالي وبدينا معناتها on a commencé en 2014 et aux conférences de presse il y avait 5 journalistes. اليوم وقت تشوفوا الصالة هكا je vous demande de vous applaudir s'il vous plaît. Donc applaudissez-vous. وقت انتم تصفقوا على رواحكم معناتها احنا en 4 ans on a réussi à faire un travail qui a fait que vous vous accrochez à notre association. Et c'est ça qu'il faut mettre en valeur, c'est que c'est un travail associatif, bénévole de tous ces chefs-là, Ligy ou Lana. وgrâce à vous, زاد ما عرفتوا كيفاش انتوما تخليوا en exergue le travail des chefs qui se sont très bien méthodisés. كما ما بنحبش نعاود نقول اللي قالوا الاولاد معناتها le Bocuse d'Or, il faut savoir que c'est tous les 2 ans et c'est l'équivalent de la Coupe du Monde de football. Comme vous l'avez vu, Tunis اللي تلعب. C'est une équipe. مش شاف واحد. C'est une équipe et c'est le drapeau tunisien. Surtout qui gagne, c'est la Tunisie. Donc هوني يلزم الناس الكل تخلي يد في اليد باش نعاونوا ليكيب هذه واحنا في تو باش نعاونوها. هذا بينا on fait un appel à vous afin de médiatiser au maximum les activités de la PAC en général et à travers cette occasion pour promouvoir la Tunisie. Alors ce que je dirais, واحد يقول لك mais quand même, la Tunisie traverse une très grave crise politique et économique. Et c'est une occasion, comme la Coupe du Monde de football, comme la Coupe d'Afrique. C'est pas une Coupe d'Afrique, c'est la sélection Afrique. C'est la sélection Afrique du Bocuse d'Or, donc c'est une sélection intercontinentale. C'est une des éliminatoires. Donc c'est une excellente occasion pour faire parler de notre pays, de notre patrimoine, de notre richesse, de notre culture, en fait, de tout ce qu'on est nous en tant que Tunisiens. Donc dans toute cette morosité اللي تشوفوا فيها انتم كصحفيين حتى تشوفوا مذكوره الماكله للسياسيين كل شيء ماذا بينا on saute sur l'occasion pour présenter quelque chose du غير خاطر en général وين تتلم الحباب في الافراح ورا الطاوله واحنا شنو نعملوا نبيعوا كان الماكله وجدها. Donc بارك الله فيكم et c'est le message que je voulais passer. Merci beaucoup شيف منير. نوري بعض الأحقية تاع الكلمة على البطل التونسي مروان معناتها باش بور سيكسبريمي ويعبر على اللي يظهر لي في قلبه. مرحبا بكم الناس الكل وميرسي d'être nombreux. Je voulais remercier tout le monde qui était à côté de moi et comment ils m'ont aidé pour arriver à ce stade. Et je voulais vous dire, c'est une expérience magnifique qu'ils ont fait par rapport à la TGA que j'ai participé dedans. C'était un concours magnifique, très compétitif et on a fait des bonnes rencontres. Et après, quand c'est passé pour les préparations pour Marrakech, c'était très dur. Et
surtout avec le coach derrière l'écran qui nous pousse et il y avait tout le monde qui venait, qui demandait, qui nous essaye de nous soutenir moralement et il y en a qui financièrement. Et voilà, c'est une expérience magnifique. Inch'Allah, on fera un bon résultat pour honorer la Tunisie. Voilà. Merci beaucoup Marouane, je crois qu'on doit l'applaudir. Il est de tempérament un peu timide, mais c'est un grand champion, un grand monsieur. Vraiment, les chefs Touensa ont dit que Marouane va les représenter. Alors, c'est pas du hasard. Donc, يظهر لي أيوب زاد عنده الحق في كلمة. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. أحب نشكر الشيخ مروان اللي أعطاني الفرصة باش نكون معاه في البوكس دور. تحية زادة للشيف خليل بن عماد اللي وقف معنا. كيما تشوفوا الكونديدا تاعنا تيميد يعرفوا حاجه بركه، يعرفوا يترينيو يطيبوا ينضبطوا، وهذوما كلها راهو اسمعني راهو النجاح ما يجيش النجاح ما يجيش بارازار. راهو البروفيل كي طلع مروان هو الكونديدا تاعنا، راهو سي با دو هازار، الخدمه تجيب وشفتو الدوام. عبد يشد راهو النجاح ما يوصل كان برشا خدمه. ديرون 7 شهور ل4 تاع الصباح في رمضان يمشي يشد الخدمه، يكمل ساعات ل4 تاع الصباح اونترينمون. هذه الصحه عارفه، هذه الصحه الاتباع، هذه الصحه الكوتش تاعو خلي عمار اللي وفروا له، خاطر يد وحده ما تصفقش راهو. الحاجه الباهيه في الاتباع كوني توس يوني بور اون كوز كبيره. ان شاء الله نوصلوا درابو بتاع تونس، راهي هي حلم معناتها اللي قاعدين نحلموا فيها. نحن 5 سنين والتالي كنا نحلموا، كنا نمشيو للبوكيوس كشيفان نقصوا من كاتبنا، وتوا غدوه نمشيو للبوكيوس ونحاولوا نشاركوا في البوكيوس. كانت ما ثماش امكانيه الا اترافير اون اسوسياسيون عملناها، وجبنا عملنا سياسه بالمونك دو مويان اللي عندنا، عملنا سياسه الطالب الكيك وغير سيمونير. فين يتلفتوا جماعه بوكيوس دور جي لي فانس كو سوا في سيليكسيون اوروب في بودابست في ليون، فين يمشيو نحن في جرتهم بفلوسنا من كاتبنا، نمشيو نحاولوا نجيبوا الحق الاورغانيزاسيون تاع البوكيوس لتونس. وان فان كونت يظل لي منير وقت احسن خبر سمعناه في الاتباك، عملنا نظمنا برشا دي كونكور على شان انترناسيونال. اول خبر اللي جانا جي لي فانس عطاتنا لابيل بوكيوس دور، وعطاتنا كي جات شافت الخدمه اللي خدمناها صافي 2 ans في سوسه، عطاتنا الحق باش ننظموا بوكيوس دور واستعرفت بينا. توا نحن في الشهر 8، توا عندنا حلمه قاعدين نحلموا فيها اللي نتعداو الفينال اليوم. نحبوكم تشاركونا الحلم هذيا، تعاونونا عليها، وان شاء الله عندنا ثقه في الكونديدا تاعنا اللي باش ينورنا، واللي ان شاء الله سيسخا با اخر مره، كل مره باش نلقاونا ان شاء الله في البوديوم، تلقانا اون بارتيسيب ونوروا الكوجينه التونسيه. الكلمه لكم الحضور، اذا كان عندكم استفسار اسئله اي سورتو نحبكم تبداو متشبعين بالموضوع بور ترانسميتر. تفضل. سيدي مروان، أول شيء أنا يعني أولا أولا أنا يعني بهنيكم على الحرص الكبير منكم على المشاركة والفخر باللقب، ولكن الأهم محمد سالم أعرف أنه العادة قد يتم تقديم صحن التونسي، ولا سيتم ابتكار صحن من خلال الطبخ التونسي؟ سيكون تقديم طبق مودرنيست
بطابع تونسي سيكون فيه دي سافور من التيروار التونسي ومودرنيست. اللي حاب يقوله لك التيم امبوزي معناتها السوجي الموضوع تاع المسابقه امبوزي هو مفروض من عند لجنه التنظيم السنه في سيليكسيون افريك الحاجات امبوزي اللي هما البولي فيرمي اللي هو الدجاج كما نقولوا الدجاج العربي تاعنا احنا والتوربو البواسون اللي هو التوربو ما نعرفش بالعربي كي ندسم تشبه الندسم نتاع الاتلانتيك معناتها لو توربو هو اللي يلزمكم تعرفوا حتى le jeune Marouane, il a eu beaucoup de mal à trouver du turbo pour s'entraîner. On a dû faire des efforts pour les ramener de l'étranger. Le turbo, très très peu, les Kanakars dans la région de Biziat. هذه ابسط حاجه معناتها العراقيل تصير التوربو مش موجود في تونس كل مره الشيف جاي في الفريجه نتاعو كعبة حوت باش يشترينا بهم مروان من المغرب من كندا من فرنسا اللي شيف تاعنا موجودين بارتو كل مره يبعثوا شويه توربو باش يشترينا بيه باش يكون موجود لكن هي حتى بوكيس دور العالميه معناتها في ليون راهو تيم امبوزي يعطيوك حاجات فيكس وانت هو المروان باش يستعمل ان شاء الله ما نجمش نقول هو لي بلا باش يعملوا خليها مفاجاه اما باش يستعمل الكلوش تونسيان كل واحد عنده الحق باش يستعمل لي برودوي تروار تاعو تاع بلادو لكن التيم جينيرال الى امبوزي. ما تقدريش تصح الكسكس التقليدي لا ما فماش كسكسي هو تيم انا قلت لك الدجاج العربي بوليفيلمي والتوربو وكل بلا فيه 4 غارنيتور معاه معناتها عنده السوايع تاعو تاع البوكور باش يحضر 8 غارنيتور واللي بلا تاعو والبريزونطاسيون. حاجه اخرى على الريغلومون تاع البوكيس راهو باش تعرفوا اللي فما لو بلاتو دريساج فيوند على البلاتو امبوزي بلاتو يكون فيه قريب 30 قطعه ما بين الغارنيتور معناتها ليليمون دو باز والبواسون ديما والحوت ديما موجود سور اسيت وبالطبيعه باللي نورم بوكيس دور كبر الصحن كبر البلاتو العلو نتاعو راهو كي تشوفوا الكايتشارج تاع البوكيس دور تكنيك تقول باش تعمل شركه انترناسيونال هكا كبر معناتها عباره تقرا في لاروس يلزمنا وهذا اللي جوري في نيفو كبير برشا كل شيء لازم يكون ابليكي على نت فماش معناتها حاجه تقديريه كل شيء امبوزي يعني فما قواعد للعمل قواعد كامله كل شيء مقدر. شكرا عنده سؤال شكرا عنده سؤال. Bonjour à toutes les femmes, on doit privilégier les femmes. Et bonjour à tous. Je me présente, Noureddin Saboubi, journaliste. C'est une belle initiative de la part des responsables d'organiser cette conférence de presse pour nous informer de tous les détails, les données, les informations de cet événement. Bravo, déjà j'ai assisté en 2014 avec M. Mounir à la première conférence de presse et comme il a dit, nous sommes 5. Maintenant, j'en ai pas mal de questions qui se posent et à vous tous. Donc la Tunisie, c'est un État berbère. Donc après, ce sont les Arabes, la conquête des musulmans, les Romains, les Byzantins, les Turcs et les Andalous. Donc chaque race a donné en Tunisie pas mal de genres de nourriture. Donc, le couscous, c'est berbère. Chaque chouka, c'est berbère. Le gnaoui, ou tagine, ou marchou, du turc, ce sont les turcs. Le halawi, ou le nadj, marchou, andalou. Pas mal de choses. Bon, la Tunisie, wahda, yani, mosaïque. mosaïque ou le cocktail d'abord. Donc en Tunisie, tout ma des programmes forts alléchants. Et vous avez fait de 2014 à j'ai senti moi-même des progrès à pas de géant. Donc la question qui se pose, moi je suggère organiser des campagnes de sensibilisation dans tous les coins de la République. Et j'ai vu déjà une femme qui s'appelle Samira, quelque chose comme ça. Elle visite
les villages, les petits villages, les faubourgs, parce que la décentralisation هي تمشي أسفاكس مبرومين فوت سبارس واحد مهدية عندهم برشا أنواع بيزير البلاد في الكسكروت أبيجا عندهم البرتقال الكاف قفصة عندهم البركوكش يعني هذه كل ثقافة باش نعرفوا الثقافة نتاعنا ولي جون منين جات هذيك. Et avant de conclure, je vous souhaite une réussite totale. Et pour l'UNC. أنا et c'est plus des amis qu'autre chose, ma théorie est une amitié. Vraiment, je vous encourage et toute la communauté va essayer de vous encourager pour percer. Je voudrais vous poser quelques questions. D'abord par rapport à l'épreuve, la durée de l'épreuve, les choix, la pertinence des choix, et puis le jury, comment ça se passe à partir pour le jury, et puis la sélection par plus tard pour la France, pour voilà. Donc c'est plus des détails très de l'épreuve. Très technique. D'accord. Je passe le micro à Marouane. Donc pour la durée du concours, ça sera 5h30. Par rapport au concours, on va commencer par la durée du concours, ça sera 5h30. Donc dans les 5h30, on va sortir 12 assiettes de poisson. L'assiette elle contient la protéine, c'est le turbo. Et 3 garnitures. L'une des garnitures elle doit être représentative de ton pays. Et on va sortir 12 assiettes identiques pour 12 jurys. Et on a aussi le plateau qui est à la base de poulet fermier. Lui aussi, il va être présenté sur une forme d'un plateau qu'il va être bien centralisé, bien présenté, voilà. Et ce plateau-là, il sera divisé sur 12 assiettes, ensuite pour la dégustation. Parce qu'on aura 12 jurys poissons, 12 jurys par rapport au poulet. Voilà. C'est votre question. Les jurys, c'est le haut niveau, c'est des MOF, c'est des meilleurs ouvriers de France, c'est des participants, voilà, des gagneurs à Bocuse d'Or, des chefs confirmés ou des jurys professionnels. Donc 24 jurys pour juger un candidat. Mohamed Chouaïl. Généralement, Pour le Bocuse d'Or tient en compte absolument tout. Donc, quand je dis absolument tout, le tenue d'un chef, la dernière miette présentée sur l'assiette devant le jury. Donc, tout est noté. La présentation, l'horaire et le respect du temps. L'hygiène, la qualité, la technicité, la présentation de la fiche technique, le support lui-même est noté. Le support, le plateau lui-même, qu'on présente au jury, il est noté. Donc, exactement, l'utilisation rationnelle des ingrédients, on tient compte tout ce qui est gaspillage et tout ce qui est anarchie aussi au niveau de l'organisation. Il y a des points positifs, il y a des points négatifs. Donc, c'est pas une compétition qui est faite au hasard, c'est une compétition en fait qui reflète la réalité du métier, donc ce que le chef doit être réellement. Et là, on parle de chef idéal. Donc, idéal au niveau mondial, doit tenir compte de tous les points et tous les détails auxquels il est confronté.
Autre question? Au moment de la dégustation, le plat doit être chaud. Pendant 5h30, comment vous C'est la technicité là qui rentre en jeu. Il doit savoir quand est-ce qu'il doit envoyer son plateau. Il doit hacker كل شيء, عنده tout un matériel, il a toute une cuisine professionnelle derrière lui. Et le plateau doit être envoyé chaud. Le mec لازم تخلط سخونة. Donc عنده le premier temps باش يبعث le premier plat وبعد ساعة يبعث le deuxième plat. 12 assiettes. 12 assiettes. 12 assiettes. أنا نهنيكم على حاجة اللي عملنا التي جي ا اللي خرجت الشامبيون تاعنا مروان اليونسي. Il m'a impressionné مروان في الحكاية هذه بالذات. Donc il a su gérer son temps à la minute près pour que l'envoi de ces plats soit au moment chaud. Et ça, c'était malgré les circonstances qui étaient un peu dures, ça, c'est un point qui m'a montré la performance et le talent de notre jeune champion. Autre question? Ça y est, Jaco? le champion du monde de couscous, chef Bilal Oustet, يجي نصفق عليك عاد شو بلال هو اللي حضر يعطي الصحة. Donc ديما on fait autre chose. C'est un travail d'équipe اللي وقت نمشيو لسان فيتو لو كاب نمشيو هو الشيف طيب وهذا. Donc c'est un travail d'équipe. Chef Bilal. Alors, pour clore notre conférence de presse, un seul souhait, c'est de soutenir notre candidat et soutenir cette équipe tunisienne et soutenir la Tunisie dans ce domaine. S'il vous plaît, ne ratez pas les occasions qui se présentent à vous pour parler de cette initiative alpacienne qui est la participation à la Coupe du Monde, si j'ose dire, de la cuisine. Merci à vous. ديما تكلميني ديما كذا توا ما عادش عملت المنصب نقولوا اشتغل نهار 30 اسبوع. دونك المشاركه نتاعنا ما جاتش بالصدفه، المشاركه نتاعنا جات بعد من تونس المسابقه الوطنيه للطبخ في تنظيم تي جي ا اللي هي تونيزيان جاسترونومي اووردز. دونك اللي اصلت طلعت الكانديدا نتاعنا مروان اليونسي مع المساعد نتاعو ايوب الحماي، هو اللي خذا المرتبه الاولى في المسابقه هذه، اهلته باش يشارك في التصفيات اللي باش تصير في المغرب. التصفيات هذه ان شاء الله باش نأهل بالطبيعه نترشح باش يتعدى بوكس دور ليون
ان شاء الله باش يصير في جانفي 2019. وبالطبيعه كان عندنا كومبليمون نتاع البوكس دور. الشركه الفرنسيه باش تكون وصلنا ايام تقريبا على المسابقه الافريقيه اللي باش تحدد المسابقه اللي باش نمشي اليوم. نحن توا نجم نقول اللي عاملين بنسبه 100%. الجمعيه التونسيه للمحترفين الطهي اللي هي باش وفرت المدربين مروان المنسي وايوب غناي كل المستلزمات كلوجيستيك من تونس كانترينمون نشكروهم ساعه الكونتات تاعنا في جون طالون اللي قاعدين نراهنوا عليهم توا. وما ثماش كان هما المركله برا في تونس توا حاليا ينجموا يمثلوا البلاد ويرفعوا الرايه التونسيه في المسابقات الاوروبيه. توا لي كونديدا حاضرين بعد اشهر من لونترينمون 7 شهور كونسيكوتيف لعبات الكل قاعده تحضر في واحد المسابقه هذه سي بلو سيريو. توا مازال ايامات حضرنا كل شيء في المغرب والجهه المنظمه في المغرب على اتصال يومي بها باش نحضروا الكونديدا تاعنا ونوفروا احسن الظروف في المسابقه هذه. ان شاء الله بحول الله يكونوا في البوديوم في المغرب في المسابقه الافريقيه ونتعداو للفينال بطبيعه الفينال مونديال اللي باش يصير في ليون في جانفي 2019. الاتباك ما دخلت حتى طاقم هي وشركائها واللي شاف في وسطها باش تحضر باش تمثل تونس وتهز الرايه التونسيه في لي كروند مانيفيستاسيون مونديال. هذه راهو عندهم بلان كبيره ما عادش تعرفوا كوس دار راهي تنظمها جيري فانس هي اللي تنظم الفيستيفال دي كان هي تنظم بروك دو فوتبول معناتها سي دو سيريو سي حاجه كبيره برشا. ان شاء الله نكونوا على الاوتور بحول الله. نحن عندنا ثقه في المتمرين تاعنا وبحول الله نكونوا في المنصه. استناونا باش نكونوا في المنصه ان شاء الله. هيك بن زيده شايف زين نائب رئيس جمعيه الاتباك الافريقيا من مسار ديالنا يبدا مشاهدين نورمال مساكين تعليم دكتور الحكايه كل مسار Très bien.